هذا البرنامج برعاية الفرجة ما تحلى كان مع سيدة. سيدة عالبنا متفاهمين. عيش المغامرات مع ديليسو. اكتشفوا بنة ميني بات وردة جديدة للصغار كهو وللكبار زادة. وردة سرها المحبة. Salut، عسلامة، مرحبا بكم في برنامج كوجين في اليوم junior. Je m'appelle محمد الربيعي، j'ai 11 ans، نقرا في مدرسة أبو القاسم الشابي بحي الغزالة. جيتكم اليوم باش نعمل recette cordon bleu salade de fruits. السلامة، مرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامج كوجينة اليوم junior على قناة نسمة. اليوم بحذايا الشيف محمد، مرحبا. عسلامة. منين جيتنا انت؟ حي الغزالة. وشنو باش نطيبو؟ Cordon bleu salade fruits. Très bien، انا ياسر نفرح ساعة كي يجي بحذايا طفل باش نطيبو نعملو جو وزيد recette salée. Oui. يزينا من الجاتويات وكل، خلينا نبدلو شوي. Oui. OK، باهي، يفسر لي كيف باش نبداو. باش ناخدو سكالوب. هاي. نفقصو العظم ساعة. باهي، تحبش انت تفوحها وانا تنفقص العظم؟ باهي. فوحها انت الساعة. فوحو scalope. Vas-y. باش تفوحها انت السكالوب؟ خليها غاديك نفوح. كركم. هاي vas-y، خير بالصوابع، باش اليوم صوابعك صفر. ما يصيرش. اي. C'est bon، نقلبوها تاو من الشيره الاخرى. اي. OK. Vas-y. اي يزي يزي c'est bon، خاطر هو يسيب برشا. شوية امسح صويبك باش ما تقعدش من الكركم. شوية فلفل اكحل. اي. مش برشا فلفل اكحل خاطر ماهوش به برشا برشا للصحة، الحق الحق. شوية ملح. اي. حتى الملح زاده مش باهي برشا برشا. اي. هكا ولا؟ Juste باش نعمل ال goût نتاع ال goût يبدا بنين. اي OK. فقسوا العظم. OK، تعرف تفقس العظم ولا؟ اي ساعات نحربها. راه جرب. بسم الله. برافو. الحمد لله. هيت عليك تو نطيش. Ça va ميلا محمد؟ لاباس. سمعت بيك تحب القراية. اي. شفت انا لبست سورية اليوم، كيف كنت؟ خاطر كنت لابس سورية. شنو تحب تولي كي تكبر؟ Prof sciences علوم maths. Prof نتاع علوم في l'université زاد، في الجامعة تحب تقري. Oui. اي ان شاء الله ميلا تولي لنا عالم هكايا، تعمل في البحوث وتعمل في الدكتوراه ومعروف في العالم الكل، نقولوا هكا التونسي، ونبدا نقول هذاك جاني وقتها كنا صغار في كوجينة اليوم junior. هكا ولا؟ اي ان شاء الله. وشنو انا هي اكثر matière تحبها؟ Maths. ال maths، باهي كملي هذا شو نحطوا فيه؟ نخلط العظم. شنو تحب تخلط؟ تو باش نحطوا عادة جبن وال jambon وكل. انا حبيت خلطهم؟ ليها. حطوا ال jambon. OK، نجمو نعملو هكا بهذه يغسل باش اللوفحات يزيدوا يمشيو مليح. فهمتك انا راه. ميلا انت مغروم بالكوجينه ديما؟ اي. وشنو تحب طيب بخلاف cordon bleu؟ Salade fruits. باهي، اي نحطوا جبن. Oui. Fromage. انت حل واحدة وانا واحدة. Des slices. Oups. هكا. وشنو انت احسن لون عندك؟ موف. اخي انا عملت vernis mauve، شو اللي فرد لون؟ مش فرد لون خاطر كنت تحب الموف. مشيت للحجامه قلت لها نحب vernis mauve خاطر محمد يحب الموف. ميرسي. اجا نحطو واحدة بواحدة. نعملو هكا وهكا وهكا. شقاولك؟ اي كهو تو ندوروه. اي تعرف تدوروا انت؟ اي. ولا تحب ندوره لك انا؟ هذوما زوز. اي باش نعملوهم فرد. ومن بعد تو نزيدو. voilà دوري بالسياسة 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 بالسياسة. برافو. شدوهم بال cure-dent. ولا محمد هذا شدوه من هنا باش نتقوش علينا باش نخيطو تا. اي باش نحطوهم هكا. نعمل في كسكسي بالعصبان. اي كي العصبان c'est vrai نعمل عصبان نخيطوه عاد ولا بالمصرانه نلفوه. دقائق نعملوا له هكا. هذوما نحطوهم نرقدوهم باش كيف نطيبوه نجمو نقلبوه ونشقلبوه من الشيرات الكل. اي لك علاش توا باش شادة. oups هذايا مازالت ماهيش شادة. توا شنو باش تحضر؟ باش نحطوه في الظن. شادة روحها دقيقة نكملو نخيطو. اي ولينا خياطة اليوم في كوجينة اليوم. باهي ساعة نحطوه في الفرينة. باهي خلينا نحط انا الزيت. اي en même temps. voilà حط انت هاي الفرينة وردة حط منها هوني. خلينا نحيو الزايد هذا. ديما clean as you go. واش معناها؟ معناها نظف وانت تطيب وتخدم وكل. oups وباش مغروم انت à part science وكل؟ شنو؟ باش مغروم تحب تفرج في ال télé؟ تفرج فاش تفرج في ال télé؟ تليفون، تيك توك. تيك توك بالحق؟ شنو تيك توكات اللي عملتهم مثلا؟ ماش فيديوهات. فيديوهات كوميدي هذوكم. انا مرة برك عملت تيك توك نسيتو نتاع شنو. اذا نخلطوه باش يبدا اسهل. اي تحب تخلط انت؟ نخلطوه. oui اي وانا العظام نزيدو نفوحو. هذا شوية حبق كليل. هذا مش كليل، زعتر. ممكن حبق. شفت شوية زعتر، حط شوية فلفل اكحل او كنت شفاو حاجة وانا حاجة، شوية ملح، وعندنا زاده زعفران كان نزيدو نحطوه هوني. الزعفران باش نزيدو نحطوه من الاخر كي باش في الاخر هذيك نخليوها. باهي كيما تحب. توا خلينا نحط ساعة الزيت يسخن هنا. والنار ما تمسوهيش الصغار، باهي كان الكبار. وانا هي الغنية قلت لي عندك غنية تحبها؟ برشا عندي. انا هي نعطيك واحدة منهم. اي ال pouvoir نتاع ال pouvoir. le pouvoir des fleurs. اي غنيها. اي غنيها le pouvoir des fleurs. Je m'en souviens, on avait des projets pour la terre, pour les hommes comme la nature. Faire tomber les barrières, les murs, les vieux parapets d'Arthur. Fallait voir, imagine notre espoir. On laissait nos cœurs au pouvoir des fleurs, jasmin, lilas. C'était nos divisions, nos soldats, pour changer tout ça, changer le monde, changer les choses avec des bouquets de roses, changer les femmes, changer les hommes avec des géraniums, changer les âmes, changer les cœurs avec des bouquets de fleurs, la guerre au vent, l'amour devant, grâce à des fleurs des champs. يصير محليها الغنية ومحليه ال message نتاعها. لازمنا نستحفظوا على ال planète وعلى ال nature ونزرعوا les fleurs و les arbres والدنيا الكل. اي لازمنا ديما نتلهيو بها la planète نتاعنا باش نجم تقعد للاجيال الجاية من بعد كي الكل. باهي تو باش نحطوا فارينه. اي بعد في العظم، بعد chapelure. ديما نحطوا فارينه قبل باش العظم ينجم يلصق، كي نبداو بالعظم ما ينجمش يلصق العظم directement، خاطر الفارينه باش تنحي له اللبقه نتاعو. voilà نحي له اللبقه. اللبقه اللبقه باش قال لكم الا احنا le temps اللي سخن الزيت. نقص لك انا كعبه التفاح نتاع salade. نكمل. خلينا نعملوه pané، معناها نعملوه pané مادام. باهي، vas-y. فارينة شاده ماي روحها. نزيدوها كعبه من هنا باش نبداو sûrs، متاكدين من رواحنا. باهي. عندك خواتك؟ عندي اختي. قد بيناتكم؟ 4 ans. شو اسمها اختك؟ نزيهة. نعملها coucou نزيهة، تتفرج هي في كوجينة اليوم junior؟ اي. وانت تتفرج؟ بالطبيعة. بالطبيعة. ميلا قل ميلا راك وصيت صحابك الكل باش يتفرجوا فيك اليوم. اي. صحيتك. باهي، توا نحطوها في العظام. اي، نحي هذه. oups، امك تخليك ديما طيب ولا؟ ساعات. هي والجو. اي. تلقاك خاطر ما تخملش الدنيا بالقدا. ساعة خمم ساعة، اما ما تحبش شكون معاها في الكوجينة. تكسروا لها راسها. انا عندي فكرة شو. ها، تحب وحدها تبدا تعمل. باهي، شو عندي فكرة. هذه astuce، نعاودوا نعملوه مرة اخرى في العظام وفي ال chapelure باش يجي يتقرمش اكثر. اي. اش قالك فيها l'astuce نتاعي؟ حتى نعرف نطيب راهو. والله بالقدا. مالا وينك انت؟ كان جيت ما تعرفش طيب راهو ما جابوكش في بالك. voilà، فهم الحكاية الكل حسيلو. بالطبيعة. شوية خليوه انا باش نحطوه في الزيت. par contre برا غسل يديك انت، تجيه مشيت. ردوا بالكم تقربوا للزيت، لا زيت لا نار لا four لا سخانه لا حتى شيء، لا سكينة لا مقص، حتى شيء. c'est bon، بسم الله. hop بلاش، انا كي ديما نعملها double باش تجي كبيرة، تحب التشخشيخ. oups، هاكا ال papier غادي. تتفرج في ال télé ولا؟ اي. في شنو اللي تتفرج فيه؟ dessins animés مثلا؟ شنو dessins animés؟ اي مثلا. je sais pas، مثلا. اختك فاش تتفرج؟ اختي باربي. باربي، حتى انا كنت صغيرة كنت ديما نلعب لعبه باربي. اي. نبدا نلبس فيها في الحوايج كي البنات الكل. وانتم الولاد باش تلعبوا؟ انا خاطر ما عنديش خويا، فسر لي شوية. نكورو. اي. باتمان، سبايدر مان، الصغار ساعة اللي مازالوا. ليه اللي قدك انت معناها junior. يلعبوا، يبداو بتليفوناتهم. شبيهين راهو التليفونات برشا برشا. العبوا لعب اخرين، صنع الدار انت قبل بالمخادد وبالملاحه. بالطبيعة. voilà مثلا ذيك لعبه باهيه تلعبوها وبالجريري. شنو اللعبة الاخرى؟ لعبه الكوجينه زاد نتاع الطيب باهيه. اي. ولعبه الغميضه. اي، ودجاجه عامية. دجاجه، وتلعبت الشدة ولا؟ اي بالطبيعة. وشنو اخر لعبت؟ Voilà، فماش كان تليفون ريت. اي. تلعب ballon prisonnier؟ لا ما نعرفش. ballon prisonnier كلي bref بالكورة هكايا ولازمك تضرب الاخر بالكورة وهما يبداو محبوسين. مالكش تعرفها اسم اخر؟ ظهري نعرفها الكورة. كورة حاجة؟ اي. نسيتها. باهي، c'est pas grave. انا هاكا بديت نحضر لك في التفاح نتاع salade de fruits. وين هي الصحفه انت؟ هاي. نحطو فيها انا. نحطو فيها les ingrédients. عندنا banane و عندنا fraise. اي، وانا هاني باش نزيدك التفاح لحظة برك. تحب انت مال الغلة ديما؟ نحبها. احسن حاجة الغلة. انا بدي نحب salade de fruits على الاخر، خاصة في الربيع وفي الصيف. في الصيف لا، في الصيف ديما ناكل في الدلاع. اي دلاع. نحبوا الدلاع والخوخ، نحبهم غلة الصيف. هاو قريب يجي، بدا يقرب. اي بدا. انت انا هو 3 شهور. 3 شهور. اي ولا 4 هكاكا. 5 شهور اذا صارت. voilà، اذا ما نتصورش اقل. وشنو انت الصيف الشهر اللي تحبه اكثر واحد؟ لاوت. اوت. اي. شهر البحر والجو. اي، انا مولود فيها. نحط لك التفاح. وقت عيد ميلادك؟ خلينا نقلب انا هذه. 28 اوت 2007. مش باش نقلب هذوما. باهي. 28 اوت. Oui، باهي. حرقته شوية. تو نعاودوا واحد اخرين مش مشكل. لهيت نحكي ونقص في التفاح، لهيتني. هكا توا هكا. هيا بيه. فيه مالا le temps اللي طاب هذا. خريق احنا العاملة اللي عملناها ذي. اي. باهي، ومن بعد شوية نقول لهم فاصل فما نواصل. باي باي. Coucou، رجعنا لكم. Finalement قررنا باش نخليو طرف cordon bleu نتاعنا، خاطرنا احنا شخنا عليه وطيبناه بجو كيف وكل. وانت تو باش تعملنا salade de fruits، فسر لي بالكدا كيفاش تو. ذكرني ساعة شحال حطيت فيها. كي قصينا حطينا ال banane وال fraise وتفاح، توا باش نزيدو yaourt Danap. اي من غير ما نزيدو سكر معناها وكل، خاطر هما les ingrédients الكل هما حلوين معناها من غير ما نزيدو سكر. ما تستحقوش السكر. هذه باش تخلط بيها. نزيد واحدة أخرى؟ يزي ظهر لي ترى خلط تو نشوفو. لعلي c'est bon. اي كي باش تولي كلها جارية. هاي هيك نخليوها تبرد شوية باش تبدا فرشكة. اي واحنا نتلهيو بالصحن. بعد نزيدو نحطوه. اي ذيك في الاخر نزينو بيه. وشنو العمايل انت اللي تعمل فيهم؟ احكي لي شو عملت مع اصحابك من عمله؟ فما مرة ما قريناش، وقتها المعلم غايب ولا عنده اجتماع réunion. بقينا نلعبوا في الستاد. وبجنب l'école نتاعنا فما حمام مسكر ما يخدمش، بقاو يحجروا فيه. كسروا الشباك والحجر كله طاح في دار نتاع مراة. يا اخي خرجت. شنو العملة ذي؟ باش تعملوا هكا؟ ما كي ما تقراوش يمشيو لل garderie، يروحوا يا اقعدوا في المكتب. اي تعملوا في العمايل هكا، عيب عليكم. Bref نرجعوا، ردوا بالكم تعملوا العمايل، مش باهيين العمايل. خاطيني مش انا. خاطيه هو juste مشي معاهم هكا. هو امك وابوك في بالهم بالعملة؟ اما في بالهم. سامحوها على خاطري مسيك. اي صحابي الكل متعرفين فيا راهو تو. باهي توا حطيناه شوية على ال papier باش يقطر الزيت نتاعو. تو باش نقصوه. اما ما نساوش اللي فما جبن ال cure-dent. اي ها بداو نقصو نلقاو في ال cure-dent كيف يتنحى. حطينا برشا حربناها. هاو تو نلقاه. هيا نعملو في عملية جراحية. تحس باش نزرعو قلب. جوك عادة مع ال science والفازات هذوما. اي hop شوفوا محلي. نحطوهم هكا شوي، نحط بحذاك هذا. Oups ساعة juste باش نقصهم بعد تو نزينوهم. هذايا cure-dent حطينا 700 cure-dent. اي ما باش ما يتفرجش. إذا طارت وخليت 7000. إذا طارت وخليت. hop بلاش. باهي قلت لي عندك غنية أنت. اي كيفاه الغنية؟ وعندي ال danse نتاعها. أغسل يديك مالا للغنية وال danse. ديما تغني أنت في الدار؟ اي. شنو تغني ديما انت؟ Chanson française. En français. En français. اي غني لنا غنيتك، غزر الكاميرا واعمل غنيتك والكوريغرافي والدنيا الكل. الساعة ما عملتهاش وحدة، عملتها مع صحابي danse. En fait عملنا صرمتوها عملتوها؟ اي en fait عملنا compétition ما بين الاقسام تاع السيت الكل. اي ونحن le groupe de champions. انتوما اللي ربحنا نحن. برافو. نقدم تحية للمعلمين نتاعي الكل اللي قراوني من السنة الأولى حتى السادسة. نقدم تحية لأصحابي الكل واللي عملوا معايا ال danse، رنيم، نور، وداد، مصعب وآدم. اي. باهي، نوريها. اي بشوي، خلينا نعمل معاك حتى الشطح. نعرفيش انا باش نكتشفها معاك تو. اي. يجي قفوني عاد. هكا. يجي قفوني وغزرهم غاديكا. باهي. هكا. اي. بال chanson تاعي. اي vas-y. On écrit sur les murs le nom de ceux qu'on aime, des messages pour les jours à venir. On écrit sur les murs à l'encre de nos veines, on dessine tout ce que l'on voudrait dire. Partout autour de nous, il y a des signes d'espoir dans les regards, donnant leur écrit, car dans la nuit, tout s'efface, même leurs traces. On écrit sur les murs le nom de ceux qu'on aime, des messages pour les jours à venir. On écrit sur les murs pour que l'amour se lève un beau jour sur le monde endormi. Des mots seulement gravés pour ne pas oublier, pour tout changer. Mélangeant demain dans un refrain nos visages, métissage. On écrit sur les murs le nom de ceux qu'on aime, des messages pour les jours à venir. On écrit sur les murs pour que l'amour se lève un beau jour sur le monde endormi. Un beau jour sur le monde endormi. برافو، ياسر محليها la danse. اوكا عاودوها في داركم، حطوها الغنية وعاودوها la danse هذه. مادام كنت شطحت وغنيت وكل، ريقك راهو شاح. والله عطست على الاخر. لطف عليك. باش نعطيك ديليسو vanille، فيه 10 فيتامين هذا. ميرسي. تفضل ذوق وقول لي عاد بنين ولا. انا نتصور باش يعجبك. مادام ديليسو معناها بنين. voilà، انا نحب ال vanille en plus. انا اي حاجة بال vanille ناخذها. بنينه. بنينه على عجبك. اجا ننظفوا شوي القربج. شرقت. توا فوحوه. هاي اجا نحطوه هوني. نحطو هذه لهنا وهذه لهنا، من بعد باش نستحقوها. عندنا الخس، لفحات ولفحات والطمطوميت، وهذايا مايونيز. نحطوا مايونيز هكا. زين انت كيف تحب تزين؟ توا نفوحوه بالكليل وزعتر الكليل وزعتر. من لك عندك هكا اللمسة السحريه تاع الشيف. شكون علمك انت ال recette هذه الساعة؟ اما ربي يفضلها لك. شو اسمها ماما؟ مفيدة، نقدم لها dédicace. coucou مفيدة، coucou tata مفيدة عاد. ونقدم dédicace زاده لعائلة الكل يتفرجوا فينا الكل. باش تنسى حد؟ انا قلت عائلة الكل. الكل باش كيكا تنسى حد. وصحابي الكل زاده. باهي، ونزيدوا زعفران. زعفران ياسر بنين، زعفران وريحته بنينه ترشم. باهي. توا نحطوا des tranches de tomate هكايا. نزينوا بها الصحن. نحطوا الخس. حبيت نقصهم لك. محليهم هذوما ملونين. نحطوهم فوقهم. اي. هاي قضية خاطر مغسوله. خلينا نشفها شوي باش ما تسيبش الماء نتاعها. وانت ملي صغير تحب الحساب وال maths وكل؟ ملي دخلت نقرا. ملي دخلت تقرا يظهر لك ساهل المال. اي. انا كنت صغيرة ما كنتش باهيه برشا في الحساب ça va، ومن بعد كبرت شوية ال maths كنتش نحبه برشا. اي ça va نجيب note باهي. الحساب نحبه، اما الهندسة ما نحبهاش. الهندسة انا كنت نحب الحساب نحب الهندسة وما نحبش الحساب. انا ماشي باهي فيها. نزيدو نعملو هكا. ليهم الخاصة. تحب نشي الخاصة؟ اي ني. تعرف en fait اختي كي كانت صغير، كي كنا صغار. با ولا بابا عزيزي الله يرحمه جاب لنا فكرون. اي. واختي كانت تحب برشا الطماطم. اي. يا اخي حطينا له طماطم والخس وكل شيء. يا اخي كليته اختك. حطينا له الفكرون، بقات ليلة معناها الطماطم واحد عند الفكرون، بعد من ليلة غدوه جيت خذيته وكليته. صحة قال صحة ناديها صحة. باش فيه لهنا. باهي هذا زيناه نحطوه على جنب. اي هكا ولا اش قالك ساعة نحيو شوية تفش نتاع لفاحات وتعمل عمايل اخرين اختك. ايه تعمل، ما تستحضرش غير شي توا. باهي نمدلك توا salade de fruits. oui. ريحتها تشهي وفريشكا ظاهرة، نجمو نزيدوها ورق نعناع كي نحب. اي حطوا لها توا هذا. اي حط انت vas-y. خلطوا حطوا هكا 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 من فوق. كراميل هذا. fraise. هذا fraise؟ ايوه نعمل هكا. fraise. يبننها. بنو. حط بالصويبة احنا. مبلبزين رانا. كيك عجب. توكا وحليه هذا. عملنا ال cordon bleu ومزيانها ومحليها فكرة الزعفران من الفوق هكا شبتو على الاخر. وطماطم وخس ومايونيز و salade de fruits وشنو اخر. متاكد ساعة ما نسيت حد في ال dédicace. اي نذكر معلمي الكل كما قلت. صحابي الكل. مصعب شاهين ادم ريان كلهم على بعضهم. خاصة مصعب هذا تجي من المرة الاخرى تجي تحكي لي عليه اكثر واحد صحابه. اي. وامك بوكي طيب؟ لا. مال انت كهو تغرب؟ باوي طيب كان قهوة. اوكي طيب قهوة. ça va. وامك مالا طيب كل شيء. اي. وانت تعاونها، واختك طيب ولا؟ اختي اي. نقول لك اختي فاش تعاون ما مثلا تجي تعمل في سلاطه، هي ما تبدا تعمل في سلاطه، هي تاكل معاها تعاون فيها. حتى انا نعاون هكاكا، هما يقصوا وانا ناكل. ومثلا ما تخمن هي تفرت. وانت ما تفرتش؟ لا نفرت. ميله بعد نعاود تخمل. هكا كيف بعضكم انت واختكم مال؟ مش حاطت كل شيء في راسها مسكينه. مش كيف بعضنا برشا. اي ما وانت يكبروا شوي. اي هيا باهي ميلا. قبل ما نقولوا لهم bye bye وقبل ما نقولوا لهم à dimanche prochain، نقولوا لهم كان يحبوا يلعبوا le jeu Vanoise يدخلوا على ال page Facebook نتاعنا tout de suite باش يلقاو le jeu يلعبوا ينجموا يربحوا برشا كادوات محليهم. اش خالك فيها الفكرة ومسهلها؟ سهلة على الاخر، سهلة ماهله. وكهو انا ما قعد لي كان نقول لكم à dimanche prochain ونقولوا لكم ta. Un beau jour sur le monde endormi. Un beau jour sur le monde endormi. برافو ياسر محليها la danse. ندوقوا بالغرف الصغار. برنامج برعاية الفرجة ما تحلى كان مع سيدة. سيدة عالبالنا متفاهمين. عيش المغامرات مع ديليسو. اكتشفوا بنة ميني بات وردة جديدة للصغار كهو وللكبار زادة. وردة سرها المحبة.